متابعين مطبخ سناء، مساء الخير عليكم ومرحبا بكم. خوتي خواتاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وتكون اموركم مزيانه وصحيحتكم لاباس. كنتلاقى بكم بعد هاد الغيبه الطويله والطويله بزاف، يعني مده طويله هادي وانا غابره على القناه، ما صورت حتى شي فيديو نهائيا. فراه تقريبا يعني راه عام، عام ولا اكثر. في هذا العام هذا راني صورت غير جوج عتي ديال الفيديوهات، ولكن دابا هاني رجعت لكم. رجعت لقناتكم مطبخ سناء باش غادي نشارك معكم فيديوهات اللي غادي يكونوا متنوعين وغادي يكونوا فيديوهات جداد. اليوم كيف ما كتشوفوا معايا غادي نحضر معكم تريد ديال الرفيسه. غادي نوجدوا بواحد الطريقه اللي سهله جدا وطريقه مبسطه، وغادي نعطيكم جميع التفاصيل كيف ما تعودتوا دائما معايا في الفيديوهات. اي حاجه راني كنشرحها لكم وكنوضحها لكم، لاننا كاينين بنات اللي كيكونوا مبتدئات وكيبغيو يتعلموا. بالنسبه لهاد التريد هذا راه النتيجه ديالته كتكون رائعه. اولا انا غادي نحضروا معكم بالفينو، فراه النتيجه ديالته كتكون زوينه وزوينه بزاف. كيجينا ورقه على ورقه، ورقه على ورقه، كيجي شفاف وكيجي رقيق. غادي نوريكم طريقه الاحتفاظ كيفاش نحتفظوا به. بالنسبه لهاد التريد هذا راه ما كيتعجن ما حتى شي حاجه، راه واحد الطريقه اللي رائعه ورائعه جدا. وكذلك حتى البنات اللي باغيين يعتمدوا هاد الوصفه هذه كمشروع، فانا كنشجعكم وكنقول لكم توكلوا على الله، لانه فعلا مشروع اللي زوين ومشروع اللي غادي يحمر لك الوجه مع الكليان ديالك. فكنتمنى الاقتراح ديال اليوم ينال اعجابكم. اولا كنتمنى لكم فرجه ممتعه، وكنتمنى على انكم تدعموني في هذه القناه وتفرجوا لي في الفيديو من الاول حتى الاخر. وقبل ما تخرجوا من الفيديو وتكملوا المشاهده ديالتكم غادي تخلوا لي واحد التعليق وواحد الاعجاب. تعليق كلمات اللي هي زوينه، ولو عير قليب ولو عير ورضا، المهم ما تخرجيش اختي بلاش، لابد تخلي لي شي حاجه. هذا هو الطلب ديالي. فدابا بلا ما غادي نطول عليكم الهضره، غادي نمشيو مباشره. غادي نبداو، غادي نمشيو مباشره، غندخلوا للكوزينه وغادي نبداو في الوصفه ديالتنا. فهاد الشيء اللي غادي نديرو دابا. اذا اول حاجه غادي نبداو بها، كناخذوا القصريه ديالتنا او الاناء اللي حنايا كنعجنوا فيه. غادي نديروا كيلو من الدقيق الابيض، وغادي نضيفوا ليه نص كيلو من الدقيق القمح الصلب اللي هو الفينو. ولا درنا نص كيلو ديال الدقيق الابيض غادي نديروا رابعه ديال الفينو. بالنسبه لهاد التريد هذا غادي نعجنوه بالفينو، لان كاين اللي كيعجنوه بالفينو وكاين اللي ما كيستعملش الفينو نهائيا. فكيقول على ان التريد ديال الفينو كيجي ثقيل، وهو راه العكس. التريد اللي كيكون بالفينو كيجي هشيش وهشيش بزاف، وكيكون خفيف وكيكون احسن من اللي كيكون غير بالدقيق الابيض. ضفت كذلك واحد القريصه ديال الملح اللي هي تقريبا معلقه صغيره ديال الملح. وغادي نجمع العجينه بالماء بارد عادي ديال الروبيني، ولكن من الاحسن الا كان الحال بارد. ودابا نيت راه الحال بارد على اننا ندفيو الماء، يعني كنهرسوا ليه هذيك البروده ديالته. ولا كان بطبيعه الحال الحال سخون فراه حنا كنعجنوا بالماء ديالنا عادي ديال الروبيني. فكنبقاو نضيفوا الماء وكنجمعوا هذاك الدقيق بيدينا وكنعجنوا العجينه ديالتنا. وحنايا كنضيفوا الماء حتى كتجمع لينا العجينه ديالتنا كامله وكتولي عجينه واحده. بالنسبه للعجينه ديال التريد فراه هي كتكون بحال ديال المسمن، ولكن هي غير ما كنجريوهاش، يعني ما كنطلقوهاش، كتكون شويه مجموعه. ما تطلقوش العجينه من الاول، لان باقي غادي نخليوها ترتاح. ها نتوما كتشوفوا الشكل ديالها كيفاش كتكون على هذا الشكل هذا اللي انا مورياكم دابا في الفيديو. منين كنجمعوها كنديوها وكنجيبوها مزيان بيدينا باش ما كتبقاش لنا العجينه مقطعه. وبعد ذلك كنحط واحد زليفه حدانا اللي كيكون فيها الزيت، كندهنو يدينا من الداخل ومن برا، وكنبداو كندلكوها باليد وهي مجموعه على هذا الشكل هذا اللي كتشوفوا معايا في المقطع ديال الفيديو. كندهن كندلكها هكا، كندلكها مزيان من الجناب كاملين. كنمشي بالعجينه كنسرحها بيديا مجموعين حتى كندلكها وكنجمعها وكنعاودها عاوتاني من الجهه الاخرى. بالنسبه لهاد الزيت هادي حنايا علاش كنديروها في يدينا؟ ما كنديروهاش في يدينا باش العجينه ما تلصقش لينا، لان حنايا العجينه ديالتنا عندنا عجينه ما جارياش، يعني ما مطلوقاش، عجينه اللي هي جامعه راسها. غير كنديروها باش كندخلوها في العجينه. كناخذوا واحد البلاستيكه
كنغطيو بها، يعني كنلمطوا بها هذيك العجينه، كنغطيو بها هذيك العجينه كامله وكنخليوها واحد المده ديال 15 دقيقه ترتاح. ضروري ما نخليوها ترتاح. انايا هنايا ملي ارتاحت ليا العجينه، ياك ملي ارتاحت ليا العجينه راه حيدتها من البلاستيكه، عاوتاني العمليه المره الثانيه كندهن يديا بالزيت وكنجمع يديا بحال شي بونيه، وكنبدا كندلك في العجينه على هذا الشكل هذا اللي كتشوفوا معايا، كنمشي معاها كامله في الجهات كاملين، وكنعقب عاوتاني نقلبها للجهه الاخرى، وعاوتاني كنعقب عاوتاني ندلكها على هذاك الشكل. ما كندلكهاش نهائيا بالكف. هذه هي الطريقه اللي كندلكو بها. ولو تكون عندنا العجينه يعني كثيره، فهذه هي الطريقه، وهذه هي اسهل طريقه حتى بالنسبه للبنات. يعني اللي كيخدموا الكوموند وبغاو على انهم يخدموها، كتعرفوا لما كتكون عندنا واحد الكميه كثيره باغيين نعجنوا كميه كثيره، راه حنا كنعجنوا في شي بانيو، في شي اناء اللي كيكون كبير، كنخلطوا هذاك الخليط كامل وكنبداو كندهنوا بعدا يدينا بالزيت هي الاولى، وكنبداو كندلكوها على هذا الشكل ديال اليد كتكون مجموعه. انا دابا هنايا بعد ما دلكتها بهذيك الطريقه اللي قلت لكم، كنشد العجينه كندهنها بالزيت مزيان، وغادي نجمعها عاوتاني في بلاستيكه، وغادي نخليها ترتاح المره الثانيه. بالنسبه ضروري العجينه ديالتنا ما نخليوها ترتاح. راه ممكن هاد العجينه هادي على اننا نعجنوها بالليل ونخليوها حتى الصباح. مثلا السيده ولا الا كانت عندنا شي مناسبه وبغينا على اننا نوجدوا هاد التريد هذا، فرحنايا كنعجنوا العجينه بالليل ونخليوها حتى الصباح. بالليل ونلويوها في واحد البلاستيكه ونديروها في الثلاجه ونخليوها حتى الصباح عاد نخبزوها. انا هنايا راني خديت واحد اللاطه ولا بلاطو اللي غادي نحطو فيها، ودائما كندهنو بشويه ديال الزيت، ودهنت كذلك سطح العمل اللي انا غادي نخدم فيه بشويه ديال الزيت. بالنسبه للزيت راه كتبقى معانا في الخدمه، هذيك الزليفه ديال الزيت كناخذوا زليفه كنديروا فيها الزيت كتبقى حدانا من الاول حتى الاخر، منين حنا كنعجنوا حتى كنساليو الطياب، وهذيك الزليفه حدانا. دابا بالنسبه للعجينه انا خليتها ارتاحت، وراه كتبدل لكم، راه كيبان على ان العجينه تبدلات في القوام ديالها، ولات رطبه، الشكل ديالها كذلك تبدل، كتولي رطبه ورطبه بزاف. انا خديت هاد العجينه هذه قسمتها على 4، وانتم كتقسموا على حساب الكميه اللي نتوما بغيتو. ممكن ديروا بحال هاد الطريقه هذه اللي انايا كندير. كناخذ العجينه بعد ما كنقسمها وكنبقى ندي فيها ونجيب بحال الشكل ديال الفقاس، حتى كنخليها واحد الحربل اللي هو طويل، كنقطعها بالموس، كلشي كنقطعو تقطيعه واحده. علاش انا كنقطعهم على هذا الشكل هذا؟ باش كيجيوني هذوك الكويرات تقاده وحده. بالنسبه للكويرات راه حنا كنديروهم على حساب الحجم ديال المقله اللي حنايا عندنا. انا راه عندي مقله كبيره، وكل وحده كدير يعني على حسب المقله اللي هي عندها، لان ما يمكنش على اننا تكون عندنا مقله اللي هي صغيره ولا متوسطه ونديروا كره اللي هي كبيره، لان لما غادي نجيو نسرحوها راه العجينه غتبقى خارجه لينا من الجناب. فهانتوما كتشوفوا الطريقه اللي انايا كندير. كنسرح مزيان، كنسرح مزيان هذيك العجينه، كنطولها كنسرحها مزيان بحال الفقاس على شكل واحد الحربول اللي هو طويل، وبعد ذلك راه كنقطعها بالموس تقطيعه واحده. وممكن كذلك تاخذوا عير العجينه وتبداو تقسموها بيديكم وتكوروا وتحطوا. كنبداو نكوروا وكنحطوا في اللاطه حدانا، كنكوروا وكنحطوا. بالنسبه للكويرات ديال الزيت ما كندهنوهمش دابا. علاش؟ حيت عجينه كنقصوا منها، عجينه ممكن نزيدوا فيها، والعجينه الا كان فيها الزيت بزاف ما كتجمعش لينا، ما كتلصقش في العجينه الاخرى. من الاحسن على اننا نخليوها ناشفه. ولكن هاد العجينه هي اصلا راها رطبه، لاننا حتى حنايا فاش في الاول منين دلكناها راه حنا دلكناها بالزيت، راه يدينا كندهنوها بالزيت وكندلكو. ها نتوما كتشوفوا هنايا انا راه هذا المقطع هذا وريته لكم، خليته لكم غير باش تشوفوا بان العجينه انا راني كنغطيها بالبلاستيك. راه ضروري ما تغطيو العجينه بالبلاستيك، لا بالنسبه للكرات اللي كاينين في اللاطه ولا العجينه اللي حدانا، باش ما كديرش لينا هذيك القشره. كتكون واحد القشره اللي كتكون قاصحه كديرها العجينه من الفوق، راه ما كتحيدش الا دارتها، راه كتبقى لينا هكاك. كتبقى بحال واحد العيب اللي معيب لينا العجينه ديالتنا. دابا هاد المرحله هادي غادي ندهنوا هاد الكرات مزيان بالزيت.
هانتوما كتشوفوا فيا انا راه كنهز الكره كنمرمدها مزيان في هذيك الزيت وكنحطها، لان العجينه خصها تشرب لينا الزيت مزيان باش غادي تعطيها باش غادي تعطينا الطوع، ولما غنكونوا نسرحوا فيها ما تقطعش لينا. فكناخذوها هانتوما كتشوفوا كندهن مزيان بالزيت من جهات كاملين، وكندور على هذوك الكرات كاملين كلهم، كندور عليهم وحده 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 حتى كنساليهم. فراه هي طريقه اللي هي سهله، وكذلك راه كيجي زوين، كيجي زوين وسهل جدا، وممكن اي وحده على انه توجده دائما يكون عندك في المجمد. وقت ما بغيت ديري رفيسه فراه كتلقيه واجد، لان اهم حاجه في الرفيسه اللي كتعجزنا هو هاد التريد هذا. ولكن الا كنا مصوبينه في الدار وواجد عندنا في المجمد وعطيناه واحد النهار وصيبنا واحد الكميه اللي هي كثيره، راه كتسهل علينا. وبالنسبه لهنايا لما دهنت انا هذوك الكرات كاملين راني غطيتهم عاوتاني بالبلاستيكه، كنغطيو بالبلاستيكه باش كنبقاو محافظين على العجينه ديالنا، وغادي نخليوها ترتاح. انا هنايا راني خليتها ترتاح، كنخليوها ترتاح مزيان، واخا هي راه كتكون عندنا رطبه، لان خليناها ارتاحت في الاول جوج ديال المرات. دابا غادي نجيو للمرحله ديال الطياب. كناخذوا ديك الكره الاولى وكنبداو كنسرحوا فيها بالزيت، كنسرحوها كنرقوها كيف ما كتشوفوا معايا، كنرقوها مزيان حتى كيبان لينا السطح ديال الرخامه او او السطح ديال الجليجه اللي حنايا كنخدموا فيها. وبالنسبه للمقله ديالتنا راه حنا كنكونوا مسخنينها من قبل. المقله كنديروها كتسخن وكتكون سخونه، وكنرشوها بشويه ديال الزيت. انا هنايا كنوريكم غير كيفاش الورقه كنطلقها مزيان، كنسرحها هانتوما كتشوفوا كتطلق بلا ما كتقطع، وكتسرح كنسرحوها مزيان كتكون شفافه ورقيقه هانتوما على هذا الشكل. وكنحطوها في سميتو، وكنحطوها فوق هادوك الورقات ديال التريد اللي حنايا دايرين فوق المقله. بالنسبه للطياب ديالو هو راه طياب ساهل، كنبقاو متبعين الورقه الاولى الورقه الثانيه وحنايا غاديين ممكن نديرو 27 ورقه 30 ورقه على حساب الجهد ديالك، يعني كل وحده وعلى حساب الجهد ديالها. هانتوما كتشوفوا انا راه خديت هنايا واحد الورقه وسرحتها، واحد الكره وسرحتها. ومنين كنبغي نزيد العجينه، منين كنبغي نزيد الورقه فوق الورقه راني كنقلب. هانتوما كتشوفوا كيفاش كيجي تبارك الله رقيق، شوفوا كيفاش كيجي داير. هانتوما كتشوفوا يعني راه الفيديو راه هو موضح راسو وشارح راسو براسو. هانتوما كتشوفوا معايا دابا غادي نرد كل حاجه لبلاصتها. وراني قلبت، راك شفتوني راني قلبت كلشي، هذوك الورقات كلهم قلبتهم. كنديروا هذيك الورقه هانتوما شفتوا دابا العجينه انايا حطيتها وكنسرحوها بيدينا، هي راه فين ما ديناها كتمشي معانا هانتوما. ودائما كندير الاصابع ديالي فيهم شويه ديال الزيت، كندهن ليها الوجه ديالها وكنقلبها. لما كندير الورقه الفوق كنقلبها، هذيك اللي كانت الفوق كتولي لتحت. انا هاد الكميه كامله دابا هي راها طابت وجمعتها غير باش نحمر ليها شويه الجناب على هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. وكنكونوا موجدين كنوجدوا واحد الزيف، واحد الغطاء ديال المطبخ، يعني واحد الغطاء ديال المطبخ، وكنحطوا فيه هذيك الكميه اللي كنخبزوا راه حنايا كنحطوها فيه وكنجمعوا عليها الزيف كنجمعوا عليها هذاك المنديل من الجناب باش كتبقى لينا سخونه. بالنسبه عاوتاني وكنعاودوا كناخذوا المقله ديالتنا، دائما المقله راها سخونه، يعني راه حنايا ملي كنبداو كنكوروا حنا دايرين المقله ديالتنا تسخن. المقله ديالتنا كتكون سخونه كنرشوها بشويه ديال الزيت، كنحطوا هذيك الورقه الاولى. غادي نقلبها وغادي نسرحها، غادي نقادها باش غادي كنقلب ليها الوجه ديالها باش هذاك اللي كان الفوق كيولي لتحت واللي كان لتحت كيولي الفوق. وكندهنها بشويه ديال الزيت وغادي نحط عليها هاد الورقه الثانيه. لما كنحط الورقه الثانيه راني كنجر ليها الجناب ديالها، كنديهم باش كنسرحوهم باش كنحصلوا على داك الشكل اللي كيكون دائري. هو حتى في الهزان ديالها، يعني حتى في الهزان ديال العجينه لما كنتسرحوها ما تخافوش منها بلا ما ديروها فوق ورق الطبخ ولا حتى شي حاجه، لان عندنا العجينه كتكون رطبه. شي هذيك الطريقه ديال اننا لما كنا كندهنوا يدينا بالزيت وكندلكو،
هذيك العمليه راها ضروريه وضروريه على انكم ديروها في العجينه ديال التريد. نتوما غير جربوا هاد الطريقه هذه وردوا عليا الخبار، راه حتى اللي ما كيصدقش ليها غادي يصدق ليها. فها نتوما كتشوفوا انا راه كنبقى نسرح وكنهز، كنبقى نسرح، كنبقى نسرح في الورقه. لما كنسرحها كنقلب هذيك الكميه اللي عندي في المقله، هادوك اللي كانوا لتحت، الوجه اللي كان لتحت غادي يولي الفوق، واللي كان الفوق غادي يولي لتحت، عاد كندير الورقه فوق منها. فراه كيجي رائع ورائع جدا. انا هنايا المقله راه عندي مقله اللي هي كبيره، راه واخا كتبان لكم هكا في الفيديو راه عندي مقله اللي هي كبيره وكبيره بزاف. وبالنسبه للكميه اللي انايا درت، انا هذيك الكميه راني طيبتها جوج ديال المرات، جوج ديال المرات. انا راه عطيتكم العبار ديال كيلو ونص ديال الدقيق الابيض ونص كيلو ديال الدقيق ديال الفينو، ولكن انايا راه عندي كثر من ديك الكميه. ها نتوما كتشوفوا الجناب كنجروهم، غير جروا الجناب مزيان، ولكن غير تكون عندكم مقله كبيره. داكشي باش قلت لكم بالنسبه للكرات غادي ديروهم، بالنسبه للكرات غادي ديروهم القياس ديال المقله. الا كانت مقله صغيره صغروا هذوك الكرات، صغروهم باش ما يبقاوش لكم، باش ما تبقاش لكم العجينه خضره من الجناب. هو صراحه كيجي زوين، كيجي زوين، وطريقه اللي هي زوينه. حتى البنات يعني اللي باغيين يعتمدوه كمشروع فراه تيقوني تيقوني راه اللي داه من عندكم غادي يولي يطلبوا. خصوصا هذا ديال الفينو، ديال الفينو كيجي زوين، كيجي هشيش وهشيش بزاف. كنجروا الورقه في الجناب كاملين، ودائما الاصابع ديال يدينا كيكونوا فيهم شويه ديال الزيت اللي كندهنوا بها الورقه من الفوق، اللي كندهنوا بها الورقه من الفوق. ها نتوما شوف، انا هنايا راه عندي كميه ديال الورقه، كميه ديال الورقه، لانني فاش كنهزو بالسباتيلا كيجيني، فاش كنهزو باش انني نقلبو كيجيني ثقيل. وهذيك الكميه كامله كيف ما قلت لكم انا راه طيبتها غير جوج ديال المرات. كيكون سريع يعني في الطياب ديالو، راه ما كياخذش لينا الوقت، ماشي بحال دوك المربعات المسمن المربع، هذا لا. هذا خصنا غير نكونوا عاجنين، واهم حاجه هو العجينه. ولكن العجينه باش اننا نتهنوا منها ونرتاحوا منها هي عجنوها بالليل، عجنوها بالليل وجمعوها في واحد البلاستيكه وديروها في الثلاجه، وعجنوها بالطريقه اللي قلت لكم. دائما يديكم تكون فيها الزيت ودلكوها، ماشي دلكوها داك الدليك ديال الكف، لا، كندلكوها باليد اللي هي مجموعه. انا هنايا دابا راه ساليت الكميه اللي عندي كامله ساليتها، فما نقولش لكم تبارك الله راه كيجي رائع ورائع جدا، ورقه على ورقه، ورقه على ورقه. ها نتوما كتشوفوا تبارك الله، ورقه على ورقه. انا غنوريه لكم كامل لاني بغيتكم تشوفوه وبغيتكم تجربوه، وكنتمنى على انكم تجربوه وتخليوا لي التعاليق. شوفوا تبارك الله الورقه كي دايره، رقيقه شفافه محمره، لون واحد، كله لون واحد، بحال دايره فيه زعفران. هو راه ما فيهش زعفران، هو غير بالفينو، والرفيسه ديالته كتجي من داكشي يا سلام. ها نتوما شوفوا تبارك الله، الرفيسه ديالته كتجي زوينه وزوينه بزاف، ما كتكون لا معجنه لا حتى شي حاجه. وبالنسبه لهذا التريد هذا انا ما كنفوروش. مثلا لما كنديروه لما كنبغيو نحتفظوا به، فاحنا كنديروه في بلاستيكات، كنقسموا الكميه اللي حنايا بغينا وكنديروه في المجمد، ولما كنبغيو نستعملوه كنخرجوه من المجمد. انا ما كنفوروش، ما تفوروش، غادي تشدوا واحد اللاطه وغادي ديروا فيها هذيك الكميه اللي عندكم، ولو تكون مجمده، ولو تكون مجمده تكون لاصقه وحده حدا وحده، كديروا فيها هذيك الكميه اللي عندكم كامله، وكتكونوا مسخنين الفران وكتدخلوه الفران. وتيقوني جربوا جربوا غير هاد الطريقه هذه وغادي تعرفوني عرفتي علاش عرفتي كنهضر. وبالنسبه حتى البنات يعني اللي باغيين ياخذوه عرفتي كمشروع، فاللي خداه من عندكم قولوا لي هاد الطريقه هذه. فهانتوما كتشوفوا انا راه وريته لكم كامل، لانني صراحه بغيت نوري لكم كامل حيت بغيتكم تشوفوا، ما غاديش نوريكم غير وحده ولا جوج،
انا وريتو لكم كامل داكشي علاش كنتمنى الفيديو على انكم تشاهدوه كامل. وبما انك اختي وصلتي معايا حتى لهنايا في المشاهده، ولا انت يا خويا وصلتي معايا حتى لهنايا في المشاهده، الله يحفظكم والله يخليكم، على انكم ديروا لي واحد جيم وديروا لي واحد تعليق وتشاركوا هذا الفيديو هذا. كل واحد عنده لمن يصيفطو، غادي تصيفطوا لي هذا الفيديو هذا الاصدقاء ديالكم. انا هنايا علاش طويتو بحال هكا، هاد التريد هذا عرفتي علاش طويتو؟ الا بغيتو تقطعوه راه تا في التقطاع ديالو راه سهل، حيت هو رطب، فراه كنجمعو هذا راه ممكن نقطعوه غير في جوج ديال المرات، جوج ديال القطعات على هذا الشكل هذا. كنجمعوها هذيك الجمعه اللي وريتكم كنجمعوها وكنحطوه على اللوحه الخشبيه ديال الكوزينه، هذيك القرطه ديال الكوزينه، وكنبداو كنقطعو بالموس ولا كنستعملوا المقص. ولكن انا ما غاديش نقطعو لا بموس ولا بمقص، انا غادي نقطعو بطريقه، شوفوا تبارك الله هانت وحده لاصقه مع وحده، كنجروهم ما كيتقطعوا، كنحلوهم ما كيتقطعوا ما حتى شي حاجه. انا غادي نقطعو على هاد الطريقه هذه، على هاد الطريقه. هو راه سهل جدا، سهل في العجينه ديالو، سهل في الطياب، وسهل كذلك حتى في التقطاع. انا غنقطعو بيديا، هاد الكميه كامله غنقطعها بيديا. هي غادي تشد ليا شويه ديال الوقت، ولكن راه هذه هي الكوزينه، راه ما عندنا ما نديرو، راه هذه هي الكوزينه وهذا هو الطياب. اي حاجه خصك تعطيها وقتها، ما يمكنش غتبداي عاد تزربي وتروني وتحطي من لهنا وديري من لهنايا. ولكن الا كنتو بغيتو تقطعوه بحال الشكل رقيق، بحال الشكل رقيق ديال الرزيزه، راه ممكن على انكم تقطعوه بالمقص ولا انكم تقطعوه بالموس. في جوج ديال المرات كتجمعوا ديك الجمعه الاولى وكتقطعوها مزيان، كتحطوه قدامكم وكتقطعوه، وكتجمعوا الجمعه الثانيه وكذلك كتقطعوه. ولكن انا كما قلت لكم انا قطعته بطريقه بلديه، طريقه عاديه. ها انتم كتشوفوا على هذا الشكل هذا. بالنسبه لهاد التريد هذا، يعني الثمن ديالو، هذا اللي كيكون بالفينو، هذا اللي كيكون بالفينو كيكون ب 35 درهم، 35 درهم. وبالنسبه اللي كيكون بلا فينو فراه حنايا كنصوبوه ب 30 درهم. يعني هذا هو الثمن اللي انا اقترحته لكم بالنسبه للبنات اللي باغيين يديروا به مشاريع. دابا راه كنجمعوه في بلاستيكات وكنخليوه حتى كيبرد، كنخليوه حتى كيبرد مزيان، عاد كنجمعوه في بلاستيكه وغادي نديروه في المجمد. ولقيته اللي تشهيتي الرفيسه اختي راه غادي تلقايه عندك واجد. ايوا كي جاتك هاد الطريقه غادي تلقاي ما حسنعتي من هذه ما غاديش تلقايها. كنتمنى تكونوا تبعتوا معايا الفيديو حتى لهنايا. لا في العجينه عطيتكم عجينه سهله جدا، عجينه ديال المحترفات بطريقه احترافيه. بالنسبه للتصاويب ديالو، بالنسبه للتقطاع ديالو، بالنسبه كذلك عطيتكم الثمن. السيدات اللي بغاو يديروا عتي مشاريع الله يسخر لكم. وكنتمنى على ان الفيديو ديال اليوم يكون على انه يكون عتي يعجبكم. وما تنساونيش لان الحباب راه ما كيتوصاوش. واخر حاجه غنقولها لكم، بسلامه عليكم، ولكن نتلاقاو في الفيديو الجاي.